الله. اول شيء عيد اضحى مبارك، الله يجزيكم الخير، يعني شيء رائع جدا، شيء رائع الحمد لله. كنت بس يعني متصور انه في فرحه، بس ما تكون فرحه هيك للاطفال. الله يعطيكم العافية والله يجزيكم الخير، يعني فرحتوا كثير الاولاد والله يبارك فيكم ويجزيكم كل خير. كثير هالالعاب حلوين وانا بشكركم كثير. انا انبسطت كثير لانه الالعاب كثير حلوة هون. الالعاب كثير حلوة ونحن كثير مبسوطين وشكرا. اول مرة بفرح على هاي الدرجة. الله يعطيكم العافية على المهرجان، مهرجان كثير حلو للاولاد، فرحتوا الاطفال، الله يعطيكم العافية يا رب. الله يعطيكم العافية وكل عام وانتم بخير، والله يفرح قلبكم مثل ما فرحتوا الاولاد، انبسطوا كثير والله، الالعاب كثير حلوة، الله يجزيكم الخير يا رب.